سلام، معكم مهدي ورجعت بفيديو جديد. بعرف اني صار لي سنة كاملة مش منزل ولا حلقة، ولكن رجعت القناة من جديد وراح اضل مستمر كل يوم على الساعة 6 المغرب حلقة جديدة. بلا كترة حكي، خلينا نفوت بالمقطع. okay، معنا اول مقطع يا جماعة، دغري على السريع بلشت الكوارث. okay، ايش هذا عم بجر السيارة تاعيته؟ oh my God. okay، معقول يا جماعة انقطع من البنزين؟ oh my God، okay مقطوع من البنزين. تخيل يا جماعة، يعني سيارة كثير فارهة. okay، شو راح يعمل؟ خلص يا جماعة، هو ختم الشيء بسرعة. نشوف بس لوين راح يروح بعد ما oh my God، خلص يا جماعة هو اصلا غير اتجاهه بالكامل. okay، شو راح يعمل؟ okay حلو حلو يا جماعة. هون لما يجيك التفكير هذا الغبي بقول لك لازم تخرب السيارة. okay يا جماعة، من بعيد مبين زي كأنه عرض للسيارة. okay، بس هو شخص عامل حادث. شو عم بيعمل؟ كيف فتت المي يا جماعة؟ okay، هو عم بغسل السيارة بس. okay، نشوف ايش ساوى هذا يا جماعة. شكله الحلقة هاي بالكامل عن حوادث السيارات، والسيارات فارهة يا جماعة، مش يعني حيلا سيارة. okay، هون من كاميرا المراقبة شو راح يعمل؟ okay، بين انه شخص بده يلف بالسيارة. اوه oh my God يا جماعة، فات بالبيت، فات بالبيت. oh my God. okay، والكراج انفتح وايش عم بيصير؟ شو غريب. okay، نوطي شوي الصوت ليكون عليه حقوق الطبع والنشر. okay، كاميرا مراقبة تاعت السيارة. اوه oh my God يا جماعة، شنصت معه انه القزاز ما انكسرش. مكمل يا جماعة. طب انت شايف، انت شايف انه يا جماعة غبا غبا. oh my God. okay يا جماعة، الحق بيده، يعني هو مش شايف هذا الجبل الجليد، مش شايفه. okay، نشوف هاي السيارة الفارهة يا جماعة شو راح يصير. oh my God. okay، بس كيف ولعت النار يا جماعة؟ عشان يصير اشي زي هيك لازم حدا يرمي سيجارة او عن جد انه هو يروح ويولع. غريب. okay يا جماعة، ما بعرف، ما بعرف يا جماعة ايش مش شايفين. okay، هو يوقف عند الجسر، المفروض انه يفتح، بس هو لازم يرجع او oh my God. okay okay يا جماعة، هو وقف بالنص. okay، نشوف كيف راح تنتهي، نشوف كيف راح تنتهي. طيب هو فتح، بس انه ايش عم تعمل؟ oh my God يا جماعة، نجا نجا بأعجوبة. okay، شو راح يصير؟ okay، هذا حادث. اعتقد يا جماعة انه ملتهي بشيء، لانه كان ماشي وكل شيء تمام. okay، شوف هون كاميرا المراقبة ايش صار، مين رمى مين، مش مفهوم المقطع هذا يا جماعة، مش مفهوم بالكامل. okay، نشوف شو عم بيعمل هذا. طبعا السيارة كثير قديمة. okay، هذا ماشي على الطاقة الشمسية، ولكن فاهم الموضوع غلط. okay، ما بعرف يا جماعة، متوقع انه الانابيب هاي كلها راح تفلت، ما بعرف ليش. okay، السيارة، oh my God. okay يا جماعة، خلص ما بعرف. بس يعني السيارة اللي فاتت، okay راح القزاز، السيارة اللي فاتت تحت الشاحنة، ما بعرف شو كان يفكر، غريب. okay، ما بعرف يا جماعة، المقاطع اللي زي هيك بتصير عندك فضول انك تكمل المقطع للاخر، انه عن جد رح يصير في كارثة هون. okay، سائق الشاحنة ما بعرف يا جماعة، هو مش شايف السيارة الصغيرة او ما بعرف. okay نكمل المقطع ونشوف شو راح يصير. okay هذا الباص بده يرجع يا جماعة في شيء مش مفهوم، هو عم برجع بعكس الاتجاه، شيء زي هيك. اصلا هو ممنوع. oh my God. okay ولا مسموح، ما بعرف يا جماعة. في اشي. اول شيء يا جماعة الشغلة اللي هو عم بيعملها خطرة كثير وممنوعة، ممنوع انه اصلا يعمل هيك. okay شكله خلص غير رايه و هذا هو الصح، ممنوع. okay طبعا هو حب يختصر يا جماعة، هو حب يختصر، ولك اللفة كتير كبيرة فانه okay هاي البنت فاهم الموضوع غلط، او انه جماعة مبين على وجهها قديش هي متلبكة، شكله مش عارفة تسكر. okay شو عم بيعمل؟ حلو. يا جماعة اسرع حادث. شو راح يصير بمحطة البنزين؟ حلو خلص. اوه يا جماعة، oh my God، ولعت النار يا جماعة. هن هربوا، يعني بدل ما يعملوا شيء هربوا. okay طبعا هاي بعد الحادث واقفة عم تتأمل اللوحة الفنية اللي هي عملتها. okay شو راح يعمل؟ oh oh my، ايش عم بيعمل؟ ايش عم بيعمل يا جماعة؟ ايش؟ يا جماعة هرب بالسيارة، يعني ولا شيء مفهوم يا جماعة من المقطع. okay نشوف هدول يا جماعة، هذا كثير متهور ومبين انه راح يعمل كارثة. حلو حلو يا جماعة. طبعا يا جماعة السيارة اصلا فاتت كلها بالطين، مستحيل ترد تطلع. oh my God. okay ايش عم بيعملوا؟ نشوف شو راح يصير. okay مبدئيا كل شيء تمام. اوه يا جماعة هذا اللي بيصير لما تيجي تلف وانت مش منتبه اصلا انه في سيارة راح تيجي راح تفوت، هذا اللي راح يصير. okay من اخطر، oh my God يا جماعة، من اخطر الحوادث اللي بتكون تعون الشاحنات الكبيرة. شو جماعة كيف، شوفوا كيف فقد التوازن بالكامل. تخيلوا الشاحنة كثير كبيرة فقدت التوازن. okay حلو حلو يا جماعة. okay اعتقد يا جماعة هذا المقطع شفته انا قبل هيك. السيارة طبعا يعني للخردة، بس انه الشيء كثير خطير. okay نشوف شو راح يعمل هون، شو اللي خلاه يفكر يعمل هيك؟ انه اوه okay يا جماعة هون سيارة متجمدة او غرقت في نهر جليد، اشي زي هيك. okay نشوف كاميرا المراقبة والسيارة عم تتحل يا جماعة شوي شوي. okay هسه انتبه لها، انتبه انه هو مش موقفها. حلو، بس انه ما صار كثير شيء. okay يا جماعة هون صار هذا المقطع. طبعا اذا حبيت هذا المقطع وحابب استمر بهاي السلسلة حط like واشترك بالقناة. سلام.